غزيرة في اسطنبول. الله أكبر. يوم الأربعاء 22/7 28/7. الله أكبر. 28/7/2017. اسطنبول تمتلئ بالمياه. حالول. هذه أمطار. ما شاء الله. ما شاء الله أمطار غزيرة. 28/7/2017. يا غزيرة وأمطار لسه كثير. الله أكبر. حركة متوقفة. لازم اتجاه السير توقف. أمطار غزيرة ما شاء الله. واي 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 ليش الطريق انتلى؟ ليه ما شاء الله. أمطار غزيرة في اسطنبول. 28/7/2017. الناس انتحمت تحت الأدراج. ما شاء الله. ما شاء الله أمطار غزيرة. ما شاء الله.